السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. فايت لكم عملت فيديو على شنو هي الاجراءات اللي خصك دير في حاله ما الا كنتي غادي تشري موتور مستعمل او لا موتور جديد. كاينه لقيت بزاف ديال الاسئلة في داك الفيديو، كل واحد وشنو كيقول. كاين اللي كيقول لك واش العقد تقدر ديرو عند اي كاتب عمومي، كل واحد وشنو كيقول. يعني كاين الامور باقا غامضة في داك الفيديو، ما كانتش واضحة. فعلى داكشي قررت انني بعد 2026 نعمل فيديو جديد في نفس الوقت كيوضح كيفاش تكتب، كيفاش دير تشري، كيفاش شنو هي الالتزامات اللي خصك ديرها في حاله ما الا كنتي باغي تشري موتور جديد، وفي نفس الوقت حتى موتور مستعمل. يعني ما غادي نخليو حتى شي غموض. اول حاجة الا كنتي غادي تشري موتور جديد من الاحسن انك تخلي خونا مول ال magasin هو كيتكلف لك انه باش يخرج لك الملكية ديالك المؤقتة، حتى ولا ما كانتش عندك la carte nationale، يعني على حساب المدينة اللي فيها نتايا. يعني هما كيتفاهموا مع بعضياتهم، كاينه كيفاش عندهم كيفاش كيديروا يدوزوها. يعني كتعطي واحد 50 درهم او لا 100 درهم زايدة، هو صافي كيمشي la visite وكيقاد لك الامور ديالك direct، ما كيدي معاه لا موتور لا حتى شي حاجة، كيدي معاه غير الوراق اللي كيجيو مع الموتور وصافي كيمشي كيجيب لك الملكية ديالك وصافي ها انت مهني. يعني في حالة ما الا بغيتي تجنب انت المشاكل وحراق الراس. اما الا بغيتي انت تمشي يقدروا يتعكسوا معك. اول حاجة غادي تمشي غتاخذ داك الورق اللي يعطيهم لك خونا ديال ال magasin، وغادي تمشي la visite اللي عندك la carte nationale محسوبة عليها. كتمشي، فاش كتمشي اول حاجة غادي يقول لك خاص ال rendez-vous. كون على يقين انك الا مشيتي باش تدفع نتايا la visite غادي يقول لك ال rendez-vous، غادي تشبر ال rendez-vous، غادي تبقى جالس داك النهار ولا يومين انك ما عندكش الحق تسيركيلي بموتور واخا تقطع له l'assurance. يعني الموتور الا ما كانش عنده شهادة الملكية خارجه مؤقتة ولا شهادة الملكية ديال الدائمة، ما راه ما عندكش الحق تسيركيلي بغير بالوراق ديال الموتور اللي كيجيو معاه عادي. ضروري ان خصك تسوي الوضعية القانونية ديال الموتور، خاص ضروري انك تمشي la visite وتخرج شهادة الملكية ديالو زائد l'assurance. عاد ديك الساعة تقدر تسيركيلي بالموتور على خاطرك. راه الا ما كانش هادشي هدايا معمول غير نسى، غير رجع اللور وحبس على داكشي. فاش غادي تمشي نتايا غادي تشبر rendez-vous ديالك، يعني سير على ود يومين ولا 3 ايام وغادي ترجع لعندهم. فاش غادي ترجع لعندهم كون على يقين انهم غادي يقلبوا لك الماكينة. غادي يجي موتور جديد غادي يقلبوا لك الماكينة. كان قبل ان موتور جديد ما كتقلبلوش شي الماكينة، ولكن دابا لا، موتور جديد غادي تجي تا هو غادي يقلب الماكينة ديالو. الا لقاها 110 وانت عندك عاد 49 cc راه ما غاديش يبغي يدوز لك. طبيعة الحال كون على يقين انه ما غاديش يبغي يدوز لك الا كانت شي حاجة واحدة اخرى نتوما عارفينها. المهم بلا ما نفرش الموضوع اكثر، انا كتفاهم اخونا ديال ال magasin كيقاد لك، كتفاهم مع خونا ديال la visite. كاين اللي كيبغي يدوز، كاين اللي ما كيبغيش يدوز لك. من الاحسن انك تكون قانوني باش تبعد من المشاكل. هذه اول حاجة. موراها فاش كتخرج لك la visite، كتخرج لك الملكية ديالك، تقدر انك تمشي تسيركيلي بموتور عادي، ما كاين حتى شي مشكل، معزز مكرم. وكل شهرين خاصك تمشي عندهم la visite باش يكاشيو لك. انا خصك على الاقل واحد 4 شهور، لا ماشي 4 شهور، وقيلا شي 8 شهور. كاين اللي كتوصل له العام وكارت، كاين اللي كتوصل له عام الملكية ديالو carte grise كتكون باقا ما خرجتلوش. يعني هادشي هذايا كاين في المغرب كامل، ماشي زعما غير في طنجه ولا في شي مدينة واحدة اخرى، المغرب كامل في هذا المشكل هذا. على حساب كاين الضغط بزاف على la visite بالنسبة للموتور صغار. دابا هادو الاجراءات ديال كيفاش تشري موتور جديد. اما الا كنتي غادي تشري موتور مستعمل راه فيه بزاف ديال التخربط. اول حاجة خونا اللي غادي تشري من عنده الموتور ضروري ولا بد تكون carte grise بسميتو هو. وكرر، ضروري carte grise تكون بسميتو هو. الا ما كانتش بسميتو هو ارجع بحالك اللور اخي، ما كنقول لك من دابا. ثاني حاجة راه ما كيتباعش الموتور بالوكالة، لا راه غير يعمل لي الوكالة وصافي. راه الوكالة راه علاش دوك البوليس ولا ال gendarmes الفوريان، ما كاين ما ولكن. حاجة واحدة اخرى، ها انت دابا غادي تمشي غادي تخرج، مثلا انك شريتي موتور بخونا ما عندوش ال carte grise بسميتو، انت فاش غادي تبغي تمشي دير carte grise بسميتك غطيح بزاف ديال المشاكل. اول حاجة كيقول لك هذا خونا ماشي هو ماشي مول الموتور، هذه اول حاجة. كيقول لك خاصك تجيب فوتوكوبي ديال la carte ديالو légalisée، خاصك تجيب لهم جوج. ليكن في علمك انا شريت موتور مستعمل، وهذا المسالة هذه قالوا لي ضروري. لحسن الحظ ان السيد اللي خديت من عنده الموتور خدام معايا، قلت له خصني فوتوكوبي ديال la carte légalisée وجابهم لي. يعني ركزوا على هذه المسالة. اول حاجة فاش غادي تمشي عند اي كاتب عمومي، اسمع، اي كاتب عمومي باش غادي تكتبو كتمشي وكيشوف لك carte grise، كيشوف carte grise ديال الموتور، كيشوف سميتو، كيشوف حتى les cartes nationales ديالك وديالو. كاينه اللي متقي الله وعارف هذه المسالة هذه، كيشوف carte grise ولا la carte ديال الموتور، la carte nationale ديال مول الموتور انها راه ماشي هذاك، كيقول لك لا راه خصك تجيب لي مول شي، او لا الا عنده لوكالة باش انه يقدر يبيع لك. الا ما عندوش شي لوكالة صافي كيحبس، ما اغلبية راه ما غاديش يحبس، غادي يمشي يعدل لك المسائل ديالك ويقول لك وسير ڭاليزي. فاش تڭاليزي انت اللي غتشري موتور، انت اللي غتبقى مقاولب. هذه المسالة الاولى. من جهة واحدة اخرى، شنو الوثائق اللي خصك تدي معك؟ المهم فاش كتمشي تكاتب عند كاتب عمومي كدي غير la carte nationale ديالك و la carte nationale ديال مول الموتور و carte grise ديال الموتور طبيعة الحال. فاش كتمشي كتكاتبو من الكاتب العمومي راه كيعطيك واحد الورقة واحدة اخرى اللي كتعمر فيها نتايا les données ديال الموتور والسميه ديالك، كتعمر فيها les données ديال الموتور والسميه ديالك، ماشي شي حاجة هذيك تمايا، وحتى هي كتڭاليزيها. هذيك هي الورقة اللي كتعطى la visite حتى هي باش كتشونجي سميتو، باش كتشونجي ال carte grise كترجعها بسميتك. ولكن قبل ما كدوز la visite كاين حاجة واحدة اخرى، فاش كدير هادشي هدايا وكتڭاليزي جوج ديال photocopie د la carte ديالك وجوج ديال خونا اللي غادي تشري من عنده الموتور. فاش كتمشيو للمقاطعه كتڭاليزيو المسائل ديالكم، صافي كتعطي لخونا فلوسو، صافي دابا راه الموتور كيولي محسوب عليك، نتايا اللي شريتي الموتور صافي راه كيولي محسوب عليك. الحاجة اللي حتى واحد ما كيشير ليها، ركزوا معايا، الحاجة اللي ما كيشير ليها حتى شي واحد هو انك فاش كدير هاد العملية هادي كيبقى خصك تمشي عند كاتب خاص بالدراجات النارية. اييه، كاتب خاص بالدراجات النارية. كاينه هنا واحد في طنجه جا حدا كاستيا، وكاينه واحد اخر كيقولوا له الدايموس جا حدا العوامه. اي واحد من اي مدينة يخلينا في التعاليق فين كاينه البلايص ديال كاتب خاص بالدراجات النارية، باش الناس اللي باغيين يشريو موتور مستعمل صافي تسهلوا عليهم المأمورية انه يمشي عنده direct، ماشي عاد يبقى يقلب سير ما نعرف فين هو فين جا ولا هادي. كل واحد في اي مدينة عارف كاتب خاص بالدراجات النارية فين كيكون يمشي عنده. هذاك العقد الجديد اللي كتعادلو شنو كتدي سميتو، كتعطي العقد اللي عدلته في المقاطعة، وكنظن تا كنظن لا ولا carte nationale ديالك حتى هي، وفوتوكوبي ديال la carte nationale ديال خونا اللي شريتي من عنده، باش كيقيد حتى النمرة ديال سميتو، كيقيد حتى النمرة ديال la carte nationale ديالو، وكتسني. يا normalement خصكم تكونوا بجوج، انت اللي غادي تشري وحتى سميتو حتى اللي غادي يبيع لك الموتور، باش كتسنيو بجوج. هادي يعني ماشي بالضرورة، ولكن ما كتسنيوش ماشي بالضرورة تكونوا بجوج، عا بوحديتك تقدر تسني في بلاصتك وفي البلاصة ديالو. موراها كيعطيك واحد الورقة، هذيك الورقة فيها ال cachet ديالو كلشي ديالو، كتاخدها هي وكتاخد هذيك الورقة اللي عطاها الكاتب العمومي اللي كتقيد فيها المعلومات ديال الدراجة النارية ياك، وفوتوكوبي ديال la carte nationale ديالك légalisée، و photocopie ديال la carte nationale ديال صديقنا اللي شريتي من عنده الموتور. وموراها كتمشي la visite اللي محسوبة عليها la carte nationale ديالك، وكرر كتمشي la visite اللي محسوبة عليها la carte nationale ديالك، ما كتمشيش شي وحده اخرى من الطرف. يعني مثلا نتايا مثلا في الرباط راه كاينه بزاف ديال la visite، كتمشي la visite اللي محسوب عليها نتايا، يعني l'adresse ديالك محسوبة عليها نتايا. هذيك ما ضروري خصك كتسقسي، كتمشي شي la visite كتسقسي عليهم وكيقولوا لك فين جات. من بعد كتدفع، كيعطيك سميتو، كيعطيك كتدي حتى الموتور معاك، بالحق كتدي الموتور معاك، كتمشي به حتى هويا، كيتمشي وكيتقلب الموتور. الا كان 110 راه كيقولوا لك 110، راه الا كان 49 صافي راه كيقول لك راه 49 عادي. كيقد المسائل ديالك، كيكاشي، كيعطيك ملكية مؤقته، كيقول لك سير قطع l'assurance ديالك وكل شهرين اجي تشوف واش carte grise ديالك خرجت. هادشي اللي كاين. الاجراءات ديال باش تشري موتور مستعمل معقدة شوية مقارنة مع ديال تشري موتور جديد، فلذلك من الاحسن اي واحد غادي يبغي يشري موتور مستعمل، الا ما كانت شي carte grise بالسميه ديال خونا اللي انت غادي تكاتب معاه، ويرجع اللور اخي راه تابع المشاكل والموتور غادي يبقى واحل فيك نتايا. ها غادي تبغي دير changement ديال الملكيه، ما عندك كيفاش دير. وفي نفس الوقت راه كاينه الشركات ديال l'assurance راه ما كيبغيوش يقطعوا لك l'assurance، كيقطعوا على حسب السمية ديال خونا، اللي على حسب السمية اللي كاينه في carte grise. يعني انت غادي تمشي وتقطع، اول حاجة يقدروا يقولوا لك على la carte nationale ديالك فين هي، ما عندكش ما يبغيوش يقطعوا لك، وغادي تبقى نتايا محنسر وحصل بالموتور. اللهم صافي شوف لك موتور يكون خونا اللي عاد كاتب معاه بال carte grise ديال الموتور تكون بسميتو هو. ايوا هذا ما كاين. اللهم يسر، تشوفوا فيديو جديد.